مساء الخير ومرحبا بكم سيداتي متتبعات لاباج فام بوزيتيف. سعيدة بلقائكم في حلقة جديدة، وكنشكركم على دعمكم وتشجيعاتكم اللي كنتوصلوا بهم في لو جروب او كور دو فام بوزيتيف. فكندعو السيدات اللي مازال ما انضموش يضغطوا على غوجواندر كيف ما مبين في الشاشة باش يقدروا يوضعوا مقترحاتهم من المواضيع، وكذلك يشاركوا معنا في لي سونداج اللي كنقوموا بهم. موضوع حلقة اليوم هو تقنيات إدارة التوتر، وكنستضيفوا كوثر بسيكولوج كلينيسيان باش تهضر لنا على هذا الموضوع. كوثر مرحبا بك. ميرسي بوكو، مرحبا بكم، مرحبا بالمشاهدين ديال لاباج فام بوزيتيف. دونك ايفيكتيفمون هذا سي ان سوجي تري امبورطون اللي كيهم بزاف من الناس، لانه ولا سوجي ديال العصر، لو بروبليم ديال لو ستريس. دونك مرحبا بلي كيسيون ديال المشاهدين الكرام. شكرا. وقبل ما نهضروا على تقنيات اداره التوتر نبغيو نتكلموا شويه على التوتر. دونك شنو هو التعريف ديال لو ستريس بصفه عامه؟ Très bien. Alors, le stress, effectivement, قبل ما نعرفوا كيفاش on peut gérer شي حاجه كيف ما بغات تكون، que ça soit في une machine ولا في un être humain، خصنا نعرفوا لو فونكسيونمون ديالها. هذا لو ستريس هذا هو واحد الضغط عصبي ونفسي اللي يطرأ الانسان واللي عنده واحد الوظيفه معينه، كيجي باش يقدر يمكننا من التكيف، يعني لادابتاسيون اون سيتوياسيون ديفيسيل، تكون التكيف لواحد الوضعيه اللي هي صعيبه. دونك كيكونوا واحد لي مانيفيستاسيون، واحد لي سيمبتوم اللي كيبانوا، ولكن فوقاش كيولي هو ستريس باثولوجيك وقبيح منين هاد الاعراض وهاد لي مانيفيستاسيون كيزيد واحد الحد اللي حنا غادي نهضروا عليه من بعد. دونك هاد لو ستريس هذا كيجي من الصعوبه ديال الانسان انه يصيب واحد ليكيليبر بين لا بيرسيبسيون ديالو لواحد المشاكل اللي عنده في الحياه والقيود اللي عنده للمحيط ديالو كي يلزمها عليه، وبين لا بيرسيبسيون ديال المقدوريات ديالو والمكتسبات ديالو لي ريسورس ديالو باش يقدر يحل داك المشكل وفيغ فاس لداك لو بروبليم. ملي كيكون ان ديزيكيليبر في هذا الشكل هذا il كري واحد لو ستريس اللي هو بلوس اون رياكسيون في الاول كتكون فيزيولوجيك، يعني بلوس او نيفو ديال الهرمونات وديال الافرازات الهرمونيه ديال الذات اللي كتجعل لو كوتي بسيكولوجيك والافكار ولو كومبورتمون كيتبعوا هذوك الافرازات هذوك. داكوغ. وشنو هو التعريف ديال التوتر من جانب النفسي او العصبي، c'est-à-dire du côté psychologique et neuropsychologique؟ دونك لو ستريس ولا التوتر كما قلت هو ضغط، دونك سي اون بريسيون، وهاد لا بريسيون هادي كتبان في لي دو فولي قد، ولكن حنا دابا اون فايسي لا سيباري. كتبان في لو فولي بسيكولوجيك عبر بزاف ديال لي سيمبتوم، وكتبان في لو كوتي فيزيولوجيك اوسي وبيولوجيك عبر بزاف لي سيمبتوم. سي امبورطون انه الناس يعرفوا شنو هما لي سيمبتوم بيولوجيك وفيزيولوجيك وشنو كيجرى او نيفو دو سيرفو، باش يقدروا يديروا لو لين ويديروا يعني واحد الروابط بين شنو كيعيشوه وشنو هو يعني لو لين مع داك لو ستريس اللي كنهضروا عليه. دونك لو ستريس واحد لا رياكسيون فيزيولوجيك كما قلت اللي عطاها لنا الله اللي هي طبيعيه. واش خاصنا دائما نحاربوا لو ستريس؟ لا، لو ستريس ملي تيكون مقدور عليه وكيكون عنده دي ليميت وجيري بيان جيري ما خصناش نحاربوا، لانه هو اللي كيمكننا نقدروا نديروا لي زوبجي، نوصلوا لي زوبجيكتيف ديالنا، نقدروا نخدموا، نقدروا يعني الواحد سي il ne stresse pas يقول علاش غنخدم، علاش غادي نمشي ندير تيل شوز، نبقى غير جالس نبقى غندير. دونك لو ستريس كونستركتيف il est très important، ما كيخصناش نحاربوه. دونك هذا لو ستريس كيجي كوم رياكسيون عندها جوج ديال لي فولي. كاين واحد لو فولي انسيسترال اللي حنا ورثناه، وان فولي اللي كيتزاد على داك العامل الوراثي اللي هو لي زيكسبيريونس ديالنا ولا يعني التجارب اللي دوزنا في الحياه. دونك هذا الجانب انسيسترال في كو الواحد ملي تيكون عنده ان دونجي قبالته اوتوماتيكمون كيخمم انه خصو يحل هذاك لو بروبليم لو بلو رابيدمون بوسيبل باسرع طريقه ممكنه. دونك لي زونسيتر ديالنا من قبل عنده واحد السبع حداه غادي تخلع داك لا بور، غادي تجعل واحد الافرازات هرمونيه، واحد التغيرات فيزيولوجيه في لو سيرفو، يعني او نيفو دي نورو ترانسميتور في الدماغ كيديكلونشا واحد لو سيركوي في لو سيرفو اللي كيعطي لوردر للذات انها تفرز واحد الهرمونات، وداك الهرمونات الهرمون برينسيبال اللي كنهضروا عليه في الستريس هو الكورتيزول. هذا لو كورتيزول هذا واحد الهرمون اللي هو ديليتير بور لا سونتي، يمكن له يعني يمشي بينا بعيد في الامراض، يعني نهضروا من الامراض الصغيره اللي سا بو بانال حتى الامراض
passant par le cancer et etc. les maladies les plus graves. دونك هذا الكورتيزول ملي كيطلع عنده واحد الوظيفه معينه حتى هو، يعني كنتسناو حنا من الجسم اون فاس ان دونجي، واحد لو دونجي ريال. دونك لا بور كتجي فاس ان دونجي ريال، شي حاجه اللي حنا عارفينها. دونك عندي واحد لو دونجي، هذاك لو دونجي باش نقدر نجيريه كيخص ملي كيطلع لو كورتيزول كيدير واحد لي مانيفيستاسيون. شنو هما؟ القلب كيبدا يضرب كثر. علاش؟ لان لو سيرفو الا بوزوان دو بلوس دوكسيجيناسيون، خصو كثر د الاكسجين وكثر يتغذى كثر ويكون عنده الاكسجين كثر باش يقدر ياخذ واحد القرار غابيد باش نقدروا نشوفوا شنو غادي نديروا. دونك هنا الواحد خصو اون ايتا دو ستريس يعرف هذا لو ميكانيزم ديال لا فيت ولا لا ديفونس. يعني تيكون عندنا واحد الاختيار بين جوج الحوايج، او بيان غادي نهرب او بيان غادي ندافع على راسي. وهنا كيجيو لي زيكسبيريونس، ما كيبقاش غير لونسيسترال وغير اللي ورثنا. ليكسبيريونس ديال بنادم اللي غادي تشوف وحدين اللي كيكونوا بلوس دون لاغريسيفيتي و دون لو باساج على لاكت، وغتسيبو دغيا غيدابز دغيا غيمشي ودغيا غادي يبغي يكون دون لاكت. واحد اخر اللي بلوس دون لا فويت اللي غادي يبغي يتخبع. مي دون لي دو كا كونت يا اغريسيفيتي كونت يا ستريس وهاد لي مونتي دورمون كيكون دون لي دو كا واحد البيك ديال هاد الكورتيزول اللي كيطلع. القلب كيضرب كثر علاش؟ باش يوكسيجيني الدماغ كثر، وما حيت الاكسجين كيطلع للدماغ والواحد كيحس بواحد الدوخه، واحد الدوران كيجيه، كيحس بدينوزي، كيمكن له يحس يعني بلا تاكيكاردي، قلنا الدقات ديال القلب. وهذا الشيء كله جاي مناش؟ لان كيحس براسو صفار، الفم ديالو كيزرق، لي زيكستريميتي ديالو كيقول لك بحال ما فيهاش قطره ديال الدم، اليدين ديالي كيتنملوا ولا كيتكوني، رجلين لي زيكستريميتي سورتو. دونك الناس ديجا ملي كيحسوا بهاد الاعراض هذه كيدوروا على بزاف ديال الاطباء. دونك مزيان ديجا ديكارتي لو كوتي بيولوجيك، ولكن خصنا نعرفوا انه من بعد كيجي يقول لك كيفاش واحد الحاجه اللي هي بسيكولوجيك كيمكن لها تعطيني انا جي مال بارتو، وعندي لي موسكل ديالي كيحرقوني، وعندي كنمشي ندير الكيني وكنمشي ندير لا ريسبيراسيون كنمشي ندير اي سا نو دون ريان، ولا سا دون ان بتيت ايفي مومونتاني ومن بعد داكشي كيمشي. سي تو سامبلومون كو هاد لي ميكانيزم د ستريس اللي هما طبيعيين، القلب كيضرب، لا تاكيكاردي، لان بيسكو الدماغ محتاج الاكسجين، وشنو اللي كيهز الاكسجين هو الدم. دونك هذاك الدم لو سيرفو ما كيبقاش يزود الجسم كامل بلا سيركولاسيون وبالاكسجين، il privilégie لو سيرفو. دونك يولي كلشي كيمشي لو سيرفو، دو هذاك ليفي دو بالور اللي كنصفارو، الفم ديالنا كينشف، كنبغيو نشربو، القلب كيضرب، الدوخه، حيت ما حدنا كنتنفسوا. واخا نديرو ان بتيت اكزرسيس اللي كنعيطوا له ليبيرفونتيلاسيون. غنطلب منك دابا تبقى تنفس بواحد الطريقه اللي هي بالزربه وريبيتيتيف، غتولي حسيت بالدوخه. دابا اي المشاهدين الكرام ديالنا يمكن لهم يجربوا هذا ليكزرسيس اللي كنديروه مع لي باسيون ديالنا، غير باش نثبتوا لهم انه ها هو لو كوتي بسيكولوجيك. لو بسيكولوجيك راه ما مفروقش على لو بيولوجيك ولو فيزيولوجيك، راهم بجوج. كونت جو في مال عندي افكار سلبيه في راسي، افكار سلبيه كتجعلني نحس براسي ما مزياناش، كنحس براسي ما مزياناش يعني كاين افرازات هرمونيه ديال ستريس دو فاسون اوتوماتيك. دونك هذا على العامل يعني بيولوجيك وفيزيولوجيك اللي تيمكن له يوقع بارابور لو ستريس. مانتنو بسيكولوجيكمون ما حد الواحد لا بغيت تقول بحال لا سا سباس دو فاسون سيمولتاني بجوج قد هاد لي دو ميكانيزم. كتولي عندي واحد الاحساس بالارهاق، ما قادره ندير حتى شي حاجه، ما باغياش، ما عنديش داك لونفي ديال انني حتى ندير المسائل اللي مولفه كنديرها في حياتي ديال كل يوم. كيوليو دي زيدي نيجاتيف اللي كيتراكموا، افكار سلبيه، وهما اللي كنعيطوا لهم حنا عندنا في لي ثيرابي كوغنيتيف اي كومبورتمونتال لي ديستورسيون كوغنيتيف، واحد التشوهات فكريه اللي تيكونوا في الدماغ اللي هما حنا كنديروهم في راسنا باسكو بالنسبه لينا راه حنا داكشي غادي يمكننا نكونوا حسن، ولكن هما بالعكس ما حيتنا اون لي نوري وكنميوهم وكنزيدوهم. هما حنا او كونترير اون سو سون دو بلوس اون بلو فاتيغي وعيانين اكثر فاكثر. دونك نرجعوا لي موسكل يقول لك علاش عيانه، علاش ما كنقدرش نهز، علاش ديما اول ما كيبدا لي دولور في لي ترابيز هنا، لي دولور في الظهر، لي دولور في لي مولي، كاين اللي كيقول لك انا في الليل كيعوجوا لي كومبليتمون رجلي. دونك كيفاش انا ستريس بسيكولوجيك يمكن له يدير لي هذا الشيء؟ وي كيمكن له يدير، لان كما قلت بسيكولوجيكمون اون دي زيدي نيجاتيف، وعندنا واحد لا بغيت تقول ملي كنكونوا في هذا ليطا كنوليو اون نوار سي طول تابلو كلشي كيبدا يبان لنا كحل، وبلوس هاد لي بروبليم بسيكولوجيك كيزيدوا، اي بلوس لي بروبليم فيزيولوجيك حتى هما كيتزادوا معاه. ملي كيكون هذا المشكل ديال الكورتيزول ديما طالع كما هضرنا عليه،
ما كيبقاش كيهبط ويطلع، لان في اون سيتوياسيون اللي عاديه غادي جو في ستريسي حيت حدايا واحد لو دونجي، ومن بعد غادي يهبط داك ستريس. ملي كيولي كرونيك ماشي سور اون لونغ دوري، فورسيمون غادي يكون داك مشكل الكورتيزول ودقه القلب ولا ريسبيراسيون ولا ديلاتاسيون ديال لي بوبي اللي هضرنا عليهم ولا ديجيستيون اللي غتقلال. دونك يقول لك كرشي كتحرقني القرحه المعده لان لي زاسيديتي. وفاس سا كتكون سكون ابيل اون ريتونسيون دو مانيزيوم. يعني الجسم باش خدا القرار خصنا ناخذ القرار يا اما غنهرب يا اما غنضرب. دونك لي موسكل ديالي خصهم يكونوا بخي، وباش يكونوا بخي ان ميكانيزم لي تو افي ناتوريل كي لو سيرفو كيعطي لوردر انه المغنيسيوم يزول من داك لي موسكل كيبدا يقلال. ما حيتنا كنقلوا المغنيسيوم ساشون كو المغنيسيوم هو اللي كيرخي لي موسكل العضلات. هذه واحد شي حاجه اللي معروفه دابا الناس علاش كياخذوا المغنيسيوم بزاف. دونك بلوس كيكونوا داك المغنيسيوم كيقلال بهاد لي في دو ستريس ولي في دو كورتيزول وهاد لي زياده اللي هضرنا عليهم. Et plus il y a de rétention de magnésium, plus il y a de rétention de magnésium, plus il y a des douleurs. Donc يجي يقول لك كيفاش انا ما يمكنش يكون هادشي غير بسيكولوجيك، انا راه ظهري واقف، انا راه قلبي كيضرب، راه كنحس بالموت. دونك شنو كيبدا يجي؟ كيبداو لي باسيون كيدوروا على الاطباء كاملين ديال هذا الطبيب ديال القلب ما عندك والو، الطبيب ديال الظهر ما عندك والو، الطبيب ولا il trouve des choses mineures ولكن كي نيكسبليك با داكشي اللي فيهم. دونك هنا كندخلوا في بزاف عاوتاني الاعراض اللي كيمكن هادشي ما كي دونك بنادم ما فاهمش هاد الاعراض اللي كنهضروا عليهم. راه مهم بزاف هاد لو فولي هذا اللي كنهضروا عليه. منين الواحد ما كيفهمش لو لين اونتر لو ستريس ou psychologique ou ce que ça engendre وشنو هادشي الاعراض اللي كيعطي في لو كوتي فيزيولوجيك، راه كيبقى يعني واحد المفهوم ناقص في دماغه. داك المفهوم اللي كيجعلو دائما يبقى il se pose des questions. دونك هادشي ماشي هو هذا، وما حدو كيدور على لي ميدسان، وما حدو كيدور على كيمشي من لي ميدسان سكي اون بون شوز سي با فورسيمون اون موفي شوز، ولكن ليكسي كيولي موفي. ما حدو كيمشي هو بور لوي راه كي بعدا زول لي عليه دار لي عليه، مشى عند الميدسان الاول ثاني ثالث، كيدور بنادم بعد الفقيه، كيدور بنادم يعني كيجيو عندنا لي باسيون راه دايرين لو طور لان تيلمون جربوا كلشي وما مشى حتى شي حاجه، جربوا الدوايات وما خدمت حتى شي حاجه، كيبداو زونتيسيب في شي حوايج اخرين اللي ما كانتش كطيح لهم على دماغهم. دونك هنا كيمكن نقولوا انه ستريس كيولي il pose problème وكيولي داك المفهوم اللي ناقص عند الانسان كيولي كيصيب له اي حاجه باش يقدر يحط اون اكسبليكاسيون من لي فيزيت كونتينيويلمون. انا راني حمق، واش هذه التسطيه، واش هذه كيسكي ماغيف بوركوا. والعائله بعض المرات في داك لو ديزير انها تخفف العيب على المريض، لا نوض نفض راسك، لا هادشي سي با غراف، نوض خوي راسك شويه، راسك عمر بزاف. اوغ راسك يعمر بهاد لي ميكانيزم. وحنا ما حدنا كنمشيو في داك لي فيزيت لي اكزاجيري وحنا بوغ نو حنا اوني اون تران دارونجي لي شوز، هو حنا بالعكس ما حدنا اوني في لي فيزيت اكزاجيري، ما حدنا كنميو داك الافكار اللي عندنا انه راني مريض وراني غنموت وراه قلبي غيسكت. ما حدي كنمي داك الافكار وانا جو مو سون مال، كنحس براسي ماشي هاديك، كيجيو داك لي بوفي شالور وداك لي سونساسيون دو بلور ولا كل واحد لي زونغواس ولا كل واحد كيفاش كتجي. وما حدي كنزيد في يعني في لي بيك دونغواس وفي لا سيكريسيون في داك الافرازات الهرمونات اللي هضرنا عليهم قبيله. دونك كندخلوا في واحد الدائره مفرغه لا بغيتي تكون بحال هاد لو ستريس حنا اللي اون لو كري بلا شعور بلا ما نشعروا. بارفي. واش كاينين اعراض ديال ماشي اعراض مي واش كاينين دي تيب ديال التوتر؟ نقدروا نقولوا كاينين دي تيب ديال بيان سور كاين دي تيب. نهضروا على لي بلو سامبل بلا ما نوصلوا على لي نيفو، لان حتى في التوتر وفي لو ستريس كاين اللي كيوصل داك لو نيفو اكستريم ديال ستريس اللي كيديفلوبي من بعد حوايج اخرين. كنكونوا في ستريس كنوليو في لي زاتاك دو بانيك ديال بنادم اللي غادي يطيح ويموت والقلب غيسكت له وراني غنموت اليوم اخر نهار في حياتي. كندخلوا في ديتاك يعني تروبل دونكسيتي جينيرال ديال الواحد ديما يسبق كي انتيسيبي المشاكل القبيحه، ولا وقعت هذه غتوقع هذه، ولا وقعت هذه غتوقع هذه. وما حدنا كنميو في هادشي وحنا كنزيدوا في لي بيك دو ستريس وحنا كنزيدوا في لي بيك دو ستريس وحنا كنزيدوا في الكورتيزول. هو داك الاعراض كتزيدوا الوغ كو بور لوي راه ما حدو كيخمم وكيزول لي زيفونتواليتي، هو كيحس براسو حسن الوغ كو بالعكس كيزيد. دونك هادو بلا ما نهضروا على هاد لي دوغري اللي هو كيبقى سي دي دوغري، ولكن لي تيب كنقدروا نهضروا على ديجا لو تيب كرونيك
ولي لو تيب ايغو. ان ستريس ايغو كيمكن نهضروا عليه في جوج الحالات. كيمكن له يجي ان ستريس ويبان بون فاسون ايغو في الجسم، يعني كونطون سوماتيز راه غادي تبان بشي قرحه المعده، غادي يجي الله يحفظ شي افيسي، يعني داك الحجره في الراس ديال داك الدم اللي ما كيبقاش دايز مزيان في الراس او نيفو سيريبرال اللي كي بو كريي بوكو دو بروبليم، يعني من لي مالادي لي بلو بينين حتى لي مالادي لي بلو غراف. وكاين داك لو ستريس كرونيك، هذا الايغو كيجي كيمكن له يجي ويمشي. الكرونيك اللي كيبقى دو فاسون كونتينيوال où il s'installe petit à petit, où justement quand ça concerne par exemple le domaine du travail, on peut parler le cas extrême de le burn-out, on peut parler de dépression, on peut le stress les problèmes, les maladies qui sont liées physiologique, psychologique, comportemental. يعني احنا فسرنا في جميع النواحي كيفاش علاش كيجيو هاد الاعراض، شنو هما الاعراض، والاعراض اللي خصكم نتوما اون طونك بيرسون سي فو زيت ستريسي خصكم تعرفوهم. ils sont en lien مع لو ستريس. علاش عندك دقات القلب؟ علاش لان لا عرفنا كيفاش وعلاش جاونا داك الدقات غنعرفوا نجيريوهم من بعد باش غنهضروا على لي تكنيك. ما يمكنليش انا نهضر على غنمشي ندير د لا ريسبيراسيون، غنمشي ندير د اليوغا، غنمشي ندير بزاف د الحوايج، ما يمكنليش نهضر انا على هاد لي براتيك قبل ما نعرف وما نخدم على لي زيدي اللي عندي. نخدم جو في ان طرافاي اون امون على لي زيدي وعلى الاعراض اللي عندي باش عاد نقدر داك الساعات جو مو سولاج بدي تكنيك اللي هما كيجيو ومن بعد لو طرافاي سور سوا. داكوغ. وكيفاش دونك دابا نهضروا على ستريس ديبرسيون اي بيرن اوت باش لي جون يعرفوا يفرقوا ما بين كل حاجه ويعرفوا اين سيتوياسيون هما كاينين. دونك اون بو اتر تري ستريسي ونكونوا مازال ما وصلناش فورسيمون لا ديبرسيون. يعني جو بونس ا بوكو دو بيرسون اللي كيجيو بحال دابا اللي كي il souffre d'autres troubles anxieux، لان هادو اللي هضرنا عليهم قبيله كلهم لاتاك دو بانيك، لو trouble d'anxiété généralisée، فحالهم بحال لا ديبرسيون. دو كلهم كنعيطوا لهم لي troubles anxieux، يعني اضطرابات يعني ديال التوتر. وهاد الاضطرابات هادو غير كيدخل لهم بنادم ماشي لا بدا يكون في لا ديبرسيون. لا ديبرسيون واحد الاكتئاب اللي كيجي جوستومون البنادم اللي هو عرضه بزاف للستريس وما كيعرفش يجيري داك الستريس. وكما قلت في الاول تكون واحد لو ديزيكيليبر ولا واحد لو بيي في لا بيرسيبسيون ديال البنادم، ديال انا كيفاش جو بيرسوا لو موند وكومون جو بيرسوا داك لي ديفيكولتي اللي عندي، كيفاش كنشوف داك المشاكل اللي كيمكن لهم يكونوا عندي اللي كو مامبوز لونفيرونمون ديالي، المحيط ديالي يعني كيلزمهم عليا، وكيفاش كنشوف داك لا كاباسيتي ديالي القدريه ديالي باش نقدر نحل داك المشكل. الا كنشوف انا راسي ما قادراش نحل داك المشكل وعندي واحد الافكار سلبيه في راسي ديال جو ني اريفري با، جو سوي اون موان كو ريان، دو توت فاصون ما عمري قدرت ندير شي حاجه في حياتي، انا ما حدي ماشيه في هاد لي زيدي وانا ماشيه في الطريق ديال الاكتئاب ديال غادي تولي في واحد لا تريستيس كونتينيو، يعني بنادم ديما حزين خاطرو مقبوط عليه، ما كيقدر لي يخرج لا والو، il perd داك ليلون فيتال اللي باش يبغي يدير ويمشي ويل انتربرون يبدا شي حوايج يدير دي بروجي، ما كيبقاش عنده اوكان بليزير في لا في دو تو لي جور. وهادو كيكونوا اعراض اللي هي كتدوم لمده 2 الاسابيع ليل ونهار سون انتربسيون، يعني ماشي تنقولوا نهار الا كنت انا غير ستريسي، لان ستريس لي ايغو ماشي كرونيك كيمشي ويجي. غيمكن اليوم نكون ستريسي مي غدا غيمكن لي نضحك الا تلاقيت مع صحاباتي، خرجت بدلت الجو، جو مسوي في دو بيان، مشيت خرجت شريت درت شي حوايج لي سا ديبون كل واحد وكومون يبو سو فير دو بيان. دونك هنا كنهضروا على لو ستريس. لا ديبرسيون سي ان ايتا كي دور وكيبقى وكيجي دو ان ستريس لي في لا في كوتيديان ديال شي حوايج لي بلوس اون رابور مع سوا ميم، مع لا بيرسيبسيون ديالي ديال راسي ديال لونفيرونمون اكسيتيرا. الوغ البيرن اوت كيكون ان ايتا ديبريسيف حتى هو، لكن ديبريسيف يعني ان ريلاسيون مع الخدمه مع لو دومين دو طرافاي. حتى هو فيه يعني واحد هذا البيرن اوت فيه يعني دي زيتاب باش نوصلوا لذاك البيرن اوت توتال اللي هو اللي قبيح اللي كنقدروا نقولوا يعني لا بيرسون يفو اوبليغاتوارمون كيل بويس تمشي تطلب المساعده من الناس المختصين. وهو هذا البيرن اوت دو توت لي فاسون لي زيتا دو ستريس ان جينيرال بلوس كانت بلوس اون مي اون بلاس دو لاد رابيدمون، يعني دغيا كنمشيو في المساعده وفي يعني باش نقدروا نصيبوا حلول المشكل اي ميو سي بور لا بيرسون. دونك هذا البيرن اوت كيتانستالا بوتي تا بتي، هو اللي فيه قبيح، هو دي فوا لا بيرسون كيجيب لها ربي قبط ونزل
البرن اوت بحال امبليسيتمون حتى كتحس بواحد الاعراض كبيره. ولكن واحد عنده لا بغيت تقول كيتبع داك لي زيتاب دو ستريس اللي كيكون واحد لا فاز الاولى اللي كتكون لا فاز ديال البرن اوت الاولى ديال اون فاز دالارم اللي كتحس بان ستريس كبير بزاف وما كتفهم انه كتعطيه واحد التفسير دوني، ومن بعد لو كور بحال il s'adapte لداك لو ستريس كيبقى يعني ماشي متماشي مع داك لو طو دو كورتيزول كيكون مقبول عند الجسم، حيت الجسم ما تيكونش كيفرزو بزاف من قبل، دونك كيكون مقبول عنده. ولكن ما حدو كيزيد والمشاكل كتزيد ولي سيكريسيون دو كورتيزول كيزيدوا، وبنادم كيوصل لداك لا فاز ديكسبلوزيون فين كيبقى ما قادرش، كيولي عاد داك الساعات لي ديزيكيليبر لي بارادوكس في الراس وفكره كتزيد وحده اخرى ومشكل كيزيد وحده اخرى حتى كيوصل لا بيرسون كتوصل ان ايتا ديبيزمون توتال. شنو هي علاقه النوم بالتوتر؟ لا بغيتي تقول النوم والتوتر بحال لا سي كي في لوف سي لا بول كي في لوف ولا سي لوف كي في لا بول، هما بجوج بهم على علاقه وطيده. لان ملي كنكون انا متوتره بزاف كما قلت هاد لو كورتيزول فيك قلبي كيضرب ما حساش براسي مزيان، دونك اوتوماتيكمون ما غاديش يكون عندي النعاس مزيان افيك لو طون. هذا في البوين دو فيو فيزيولوجيك. في البوين دو فيو بسيكولوجيك اوسي ما حدي كنمشي وكنمي داك الافكار السلبيه اللي عندي، وانا اوتوماتيكمون ما غنقدرش ننعس. لان ملي غنحط راسي على الخديه شنو غادي نبدا ندير لي روميناسيون، وما غيبقاش يرجعوا لك لراسك الافكار المزيانه ولا لي بروجي اللي باغي دير ولا الحوايج اللي نجحتي فيهم. مومونتانيمون كيبقاو يرجعوا للدماغ غير لي زونتيسيباسيون نيجاتيف والافكار السلبيه والحوايج اللي ما مزياناش، سكي في كو فورسيمون التوتر غادي يزيد بقله النعاس، وقله النعاس كتزيد بالتوتر، هما ديما على علاقه وطيده. داكوغ. دونك دابا نتكلموا شويه على الاطفال. واش حتى الاطفال يقدروا يعانيو من التوتر، وشنو يقدر يؤدي لنا لهذا لو ستريس عند لي زانفون؟ بيان سور حتى الدراري كيمكن يعانيو من هذا المشكل هذا. يعني هذا مشكل كما قلت في الاول مشكل العصر، يعني كيجي عند كبار وصغار. والصغار دابا جوستومون ils sont très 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 malheureusement très exposés au stress، لان حنا في واحد العصر دابا ديال لي بيرفورمانس ديال باغيين كلشي يكون مزيان وكلشي يكون حسن وكلشي نكونوا في واحد لا كومبيتيسيون كونتينيوال، الشيء اللي ما كانش شحال هادي. دونك دابا احسن مدرسه، احسن معدل، احسن، دونك دائما حنا ماشيين في احسن سكي في كو داك الطفل راه كتسبو عنده 6 سنين ولا 7 سنين ولكن عايش بواحد الضغط اللي هو يمكن بنادم ديال 30 عام لا حطيتيه بداك لي كاباسيتي، يعني بالقدرات المعرفيه اللي عنده، لي كاباسيتي كوغنيتيف وكومبورتمونتال وبسيكولوجيك، راه ما يقدرش يداوم داك لو ستريس اكثر من اسبوع. دونك وي كيعانيو من ستريس وكيعانيو بلا ميم فاصون، وكتكون هاد لا سيكريسيون دو كورتيزول. وهذا الكورتيزول اللي هضرنا عليه مالوغوزمون كيأثر على الجهاز العصبي، يعني على حتى على لو ديفلوبمون ديال الدماغ. دونك يمكننا كيوليو هادشي اللي هضرنا عليه كامل حتى هو كيكون عند لادولت، حتى هو كيأثر على الجهاز العصبي. ولكن بيسكو كنكون وصلنا لواحد ان سيغتان دوغري دو ماتوريتي، يعني الدماغ وصل لواحد لو دوغري في الديفلوبمون ديالو كو عند لونفون كتبان كثر. لان كيمكننا نكونوا فاس ان انفون تري انتيليجون كيجيو يقولوا لك ما فهمناش، الولد كان مزيان كيجيب نقاط مزيانه ما كان عنده حتى شي مشكل، جا قبط ونزل حتى ما فهمناش، الوغ كي ني با ستريسي كو كيضحك كو حنا دايرين له كاع الواجبات اللي خصنا نديرو، عنده الشيفور، عنده اللي كيدي، عنده اللي حنا ملي كنا فوقتنا كنا كنتعذبوا كنا كنمشيو. دونك دائما لي بارون كتكون داك لاسبي كومباراتيف بين شنو سكيلزون فيكي هما كيفاش عاشوا هما وبين ولادهم كي كيعيشوا. دونك ما حدهم كيوفروا لهم ظروف العيش فينانسيير احسن، وما بالنسبه لهم راه لونفون كيكون ستريسي قل. هو غلط. لو ستريس ما عنده حتى شي علاقه بهذا الشيء. لو ستريس هو على علاقه وطيده حتى هما بالافكار اللي غيمكن لهم يديفلوبيو في دماغهم. ما حدو ماشي في لا بيرفورمانس، هو شحال ما جاب ما غيكونش كافي، شنو ما دار ما غيكونش كافي. دونك الا كون على راسو الفكره انه ماشي في المستوى، راه كلشي ما غيقدرش يديرو مزيان. باش غيمشي يربط علاقه بشي بصحاب ماشي في المستوى، باش غيمشي يكون عنده ان ريزو سوسيال اللي ماشي غير يربط علاقه، يعني يكون عنده يربط علاقه ويبقى مع الناس ويدير الصحاب، وهذا ما غيكونش في المستوى. دونك اوتوماتيكمون ما حدنا كنجيدو اون نوري وكنميو هاد الافكار، ما حد عاوتاني لو كوتي فيزيولوجيك سوي، وحنا كنبقاو كيولي داك الوليد ولا البنيته بلا ما نشعروا لي بارون كيديروا شي حوايج بالنسبه لهم باش يعاونوهم، هما بالعكس
كيزيدوا يكملوا سكي في كون فيني مع افيك دي زانفون اللي باغيين يربحوا في كل شيء، وملي ما كيربحوش كيبكي وكيديفلوب دي تروبل انكسيو، كيمكن لهم يمشيو حتى هما في الاكتئاب لا ديبرسيون في بزاف ديال الحوايج او ميم تيتر كو لي زادولت. غير هنا عند لونفون كنركز على لو كوتي كوغنيتيف، يعني الجانب المعرفي اللي ملي كنديروا دي بيلون كنبداو نطيحوا في واحد درجه الذكاء اللي كيمكن لا تبدا تقلال، كيمكن الواحد ما كيبقاش قادر يركز، ما كيبقاش قادر يعني الانتباه ديالو يوجهوا لواحد لاكسيون اللي هو كيدير. دونك اوتوماتيكمون غادي ياثر هادشي على المحصول الدراسي ديالو في اخر السنه. وكيفاش خاصنا نتعاملوا مع هاد الاطفال؟ يعني لي بارون شنو هما لي تكنيك دو جيستيون جوستومون ديال التعامل ديالهم مع هاد الاطفال؟ دونك سي تري امبورطون ديجا دو كومبروندر هاد لي مانيفيستاسيون اللي كيجيو، لان سوفون كاين اللي كيجي يقول لك حنا هادشي كيديروا غير بالعاني، لان بعض المرات كيكون مزيان حيت ملي كتكون غير لونكسيتي. لان الطفل خصنا نفرقوا بين جوج الحوايج، كيكون الجانب البسيكولوجيك يعني كاين بروبليم بسيكولوجيك اللي جاي حتى هو من لونكسيتي، ولا كيكون عنده شي حاجه كوغنيتيف ان تروبل كوغنيتيف بحال يعني المشاكل المعرفيه اللي يمكن لا تكون الاضطرابات بحال شكل ديسلكسيا لا ديسفازي لا ديسبراكسي، بزاف ديال لي تروبل كوغنيتيف اللي هما ما عندهم حتى شي علاقه بالستريس، ولكن الستريس كيمكن له يزيد الاعراض ديالهم. داكوغ دونك ملي كيكون غير بسيكولوجيك الولد ما عندوش ولا البنت ما عندهمش ان بروبليم كوغنيتيف اكوتي، كيقول لك غير كيزيد فيه، لان بعض المرات كيكون مزيان ما عنده والو ويخدم معايا ونخدم معاه ليكزيرسيس ويمشي لغدا وما يدير والو في القسم، ولا هادي اسبوع حفظ مزيان لا لوسون وعرضها عليا مزيان ومشى عند الاستاذه وما عرضتش عليها. دونك انا هذا الولد الي بلوس في لا ريفولت، ولا باغ اكزومبل كان عارف مزيان كل شيء ليكزيرسيس خدمته معاه، ملي مشى لغدا في الكونترول عطاوه كازيمون لو ميم اكزيرسيس تقريبا لا ميم شوز وما جابش فيها. دونك هنا كنوليو لي بارون الا عرفوا شنو لا سوفرانس ديال الولد ولا البنت ديالهم شنو هي، غادي يعرفوا يتعاملوا معاها. دونك انا يعرفوا انه سي اون سوفرانس غير كاينه، وانه هذا لو ستريس وهذا الكورتيزول وهذه الافكار وهادشي اللي هضرنا عليه كامل كيدي لواحد يعني عنده واحد العواقب على لي فونكسيون كوغنيتيف، على الوظائف المعرفيه ديالنا. هاد العواقب هذه شنو هي؟ بحال دابا والوظائف الفكريه كيمكن تكون لا ميموار، كيمكن تكون لا طونسيون لا كونسونطراسيون، يعني هادشي كله داخل لي كاباسيتي دو لونفون انه ياناليزي يانتيسيبي يبلانيفي شي حاجه. نقدر ندير ان بروغرام ديال غدا وبعد غدا ونعرف راسي شنو غندير. دونك ملي كتكون باغ اكزومبل ان بروبليم من ناحيه ديال الذاكره، احنا عندنا بزاف ديال لي سونتر دو ميموار، ما كاينش واحد في لو سيرفو. باغ اكزومبل نهضروا على ميموار دو ترافاي، لا ميموار كنعيطوا لها الذاكره العامله. هاد لا ميموار دو ترافاي بحال هاد الكاس هذا، انا الا عمرته راه واخا نعيا نضرب من بعد باش ندخل واحد ستيل ولا كنعامر راه ما غيدخلش. داكوغ دونك عندنا واحد لومبومنيزيك اللي كنعيطوا لومبومنيزيك، يعني واحد البليصات عندنا في هذه الذاكره هادو تيكونوا خاويين، الا مشاو حتى عمرو راه ما تيمكنناش نزيدو نعمرو اكثر، راه واخا نغوتو ونضربو ما كيمكنناش. سكي في كو لونفون ملي كيكون سولاجي لا ميموار ديالو سولاجي يجي يجيب لك ربي راه معاك ويدير معاك ليكزيرسيس وما كاين حتى شي مشكل، وتقول لك ربع ساعه من بعد بحال ما بقى كيفهم والو، ولا حفظ وعرض عليا ومن بعد لغدا ما حفظ والو. سي تو سامبلومون ان بروبليم ديال لا ساتوراسيون ديال هاد الذاكره العامله اللي كتعمر بزاف، وكيولي داك لونفون ما قادرش يستوعب انفورماسيون واحده اخرى، كيقول لك راه نسى وراه ماشي نسى. ملي كيكون مشكل في الذاكره العامله كتكون لانفورماسيون ما تاناليزاتش كاع من الاصل ديالها، ما دخلتش يعني ما تانتيغراتش في لو سيرفو باش نقدروا نهضروا على اوبلي، لان الاوبلي خص حتى تدخل لانفورماسيون ونعرفوا ان حفظناها ومشات ودازت لا ميموار ا لون تيرم، يعني واحد الذاكره بعيده المدى، عادي يمكننا نهضروا على لا ريكوبيراسيون وعلى النسيان. هنا كتكون لانفورماسيون ما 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 تريتاتش كاع، سكي فيك سا كري دي بروبليم. كيقول لك دايرها بالعاني اكوز دو سا. حتى في الدار يعني غادي يدخل الولد تقول له سير زول حوايجك، دير السروال الزرق في التصبين، طوي كبوطك وجبد الادوات ديالك، جبد لو كايي تكست، جبد الكايي دو فرونسي لو ليفر دو فرونسي باج 96 اكزرسيس نيميرو 4. الوغ لونفون اللي ما عندوش واحد البلاصه كبيره في لا ميموار دو ترافاي اش غيدير قبل ما يوصل لي زيكزيرسيس؟ الوغ قالت لي ندير سروالي الزرق في التصبين ومن بعد دونك اش غادي تجي لا مي غتسيبو ما دار حتى شي حاجه. دونك شنو هو ملي كيساتوري كيولي il décroche كومبليتمون، غيمشي يدير حوايج اخرين بحال كان في القسم بحال كان في الدار. دونك سا كري دي كونفلي مع لي بارون مع الاساسيد، كيولي داك لونفون il est traité
فحال شي واحد اللي في لوبوزيسيون هو كيواجه الناس وما كيديرش بالعاني حيت مره كيقدر مره ما كيقدرش. هو سي تو سامبلومون لي في ستريس والاعراض ستريس اللي جعلوا انه هاد لا ميموار هادي تمر. دونك كاين بزاف ديال الحوايج اللي ديال الاطفال اللي كيمكننا نطرقوا لهم في هذا هذا مي سكي فو كومبروند سي كو حتى هما كي يعني اوتون دو بروبليم سورتو لي بوين. ناخذوا فاصل ونرجعوا للاسئله ديالكم. ورجعنا لكم مشاهدينا. غناخذوا سؤال من عند كوثر جيراري. Quel est le lien entre le stress et la nervosité? D'accord. Alors, la nervosité كتكون une réaction لشي حاجه دو ديتيرميني اللي عصبت الانسان. عندي واحد المشكل، شي حاجه اللي عصبتني، داكور، دونك غادي تكون une réaction مومونتاني، بريف ديال دابا تعصبت حيت عندي شي حاجه، داكور. دونك فوقاش كنوليو نهضروا على ستريس منين هاد الميكانيزم كيتانستالا، حيت حنا في لا ميموار ديالنا عندنا ما حدنا كنعودوا الحاجه بحال ملي كنحفظ شي درس الا بغيت نحفظو تيخصنا نبقى نعودو ملي كنعودو كيولي اوتوماتيك. الا بقيت نسوق نعاود السوقان كنولي ما كنخممش في السوقان، كتولي الطوموبيل كتوصلني بوحدها. هذا هو لا فورماسيون اللي كتوصل لا ميموار امبليسيت الذاكره بعيده المدى. دونك منين كنوليو في هاد لا نيرفوزيتي اللي هضرت عليها السيده ما كتبقاش غير مؤقته، كنوليو كل مره كتعاود في دي سيتوياسيون مغيرين، كنوليو كنربيو واحد لي زوتوماتيزم، شي حوايج اللي كيبداو يجيو بطريقه لا شعوريه. الدماغ كيسجل انه عندك اون اكسيون، عندك اون اكسيون هكا، خصها تكون عندك اون رياكسيون دو نيرفوزيتي. دونك هذاك الشيء علاش هاد لا نيرفوزيتي كتبقى ماشيه وكتزيد مع عمر بنادم اللي نيرفو غادي يوقف ولا ينقص واحد النهار. الا ما كانش عنده اون بريزون شارج ادابتي ومشى طلب المساعده، داك لا نيرفوزيتي كتبقى ماشيه وكتزيد. ماتنون ما حدي كانت نيرفا لشي حاجه هي اللي كيفو لا بين انني نتنيرفا عليها، داكور، كتقول الي مومونطاني. مي ملي كتولي هاد لا نيرفوزيتي كنولي نعممها بحال كي هضرت عليه، كيوليو لي زوتوماتيزم، كيوليو لي ميكانيزم دو ستريس اللي كتدخل في هاد لا نيرفوزيتي. ما كنبقاش غير انا في دي مونتي دادرينالين غابيد اللي كيعاود يهبطوا، كنولي في واحد الكورتيزول اللي هو كيمشي بدو فاسون كرونيك، يعني بطريقه كونتينيوال. الناس كيفو كومبروند سي كو ملي كيكون الكورتيزول طالع راه كيخصو واحد 6 سوايع باش يقدر يتميتابوليزا في الدم. دونك انا لا تخلعت واحد الخلعه صغيره ديال قلت هذا غير ستيلو، اوف اوغوزمون غير ستيلو، راه جوج ديال الثواني غادي يبقى داك الكورتيزول طالع لمده 6 سوايع. دونك تخيل معايا ملي كيكون واحد لو ستريس اللي هو كونتينيوال ماشي على يعني بوعد المدى وماشي ولي سيتوياسيون ديال اللي كينيرفيوني ماشي كيزيدوا جو في مانستالي بوتيت ا بتي ان بروسيسوس دو ستريس اللي هو بلوس ا لون تيرم. D'accord. Wafa Tazil Hlo, bonjour, merci pour ce sujet important. Je suis une personne qui a eu un burn-out professionnel suite à un stress aigu au travail et des conditions inconvenables pour une bonne gestion sans stress, et ce depuis 5 ans. Maintenant, je demande comment sortir de ce burn-out, sachant que je fais un suivi avec un psychiatre et je suis toujours sous antidépresseurs et anxiolytiques en cas de crise. J'ai eu plusieurs chutes plus graves. Je suis actuellement en état d'effondrement et depuis le début de cette maladie, je marche difficilement par manque d'énergie, voire épuisement, sachant que je fais un bilan, un IRM, et selon l'avis d'un professeur en neurologie, je n'ai rien d'organique. Entre-temps, je fais toujours de la méditation, mais je vais mieux juste momentanément, mais toujours très fragile et sensible aux moindres efforts, émotions. Donc, que me conseillez-vous dans mon cas? Merci. Je précise que je n'exerce pas mon ancien travail et j'ajoute que je suis une personne très positive, joviale de nature, mais je me sens toujours trop fragile pour faire le moindre geste, comme s'occuper de ma fille, cuisiner, faire des simples courses. Voilà. دونك هنا شوف كيفاش السيده فرقت بين لا ديبرسيون وبين سكيل غوسون. دونك هي ان ايتا ديبريسيف، ان بيرن اوت اللي جا سويت ا مشاكل في الخدمه، مي ماتنون كتقول لك انا جو سوي فيفانت جوفيال، جو ني با دو بروبليم. دونك لا ديجا اون ايكارت الاكتئاب اللي تيمكن له يدخل لنا في لا لين دو كونت. دونك هضرت على بزاف ديال الاعراض اللي هما افيكتيفمون لي او بيرن اوت، وهاد السيده شنو دارت؟ ما بقاتش elle n'exerce plus في l'ancien travail. Donc il y a des personnes اللي انا malheureusement je n'ai pas اللي ما عنديش يعني لي ديتاي ديال لو كا ديالها ديال شنو وقع لها في خدمتها وشنو هو خدمتها، ولكن هنا كيمكن لي نعرف شنو هو لو فونكسيونمون ديالها
face aux situations frustrantes. يعني هاد السيده بلا ما تحتاج تقول لي يمكن و elle peut me dire si je me trompe parce que je peux me tromper انه à chaque fois كتكون عندها شي حاجه très frustrante اللي كتوصل حتى للبو elle laisse tomber ou elle va vers autre chose. Donc c'est ce qu'on appelle les réactions de fuite ou d'inhibition. Et j'aimerais bien que Sida donne suite à ce message وتقول واش هاد لي سونساسيون هادو كتحس بهم باسكو ملي كيكون عندنا كنكونوا واحد لوتوماتيزم فاس ا اون سيتوياسيون كيولي كيتعمم كيف ما قلت قبيله وكيولي ماشي في اون سول سيتوياسيون مع اون سول بيرسون كيولي فاس ا توت لي سيتوياسيون اللي كيكون عندنا فيهم مشكل ومع كل شيء و طول الوقت. دونك هاد السيده هضرت على ان مانك دينيرجي على elle marche difficilement على لي كريز على لي ميديتاسيون. دونك لا ميديتاسيون اللي هضرنا عليها قبيله سي بيان دو فير دو لا ميديتاسيون ولكن من قبل je précise il faut toujours faire un travail en amont تخدم على راسها وعلى المشاكل اللي وقعوا لها من قبل عاد نوصلوا لا ميديتاسيون. سي اون تكنيك très importante qui donne d'excellents résultats ولكن بوحدها بلا داك لا ريستركتوراسيون كوغنيتيف يعني داك اعاده التقويم ديال الافكار اللي هضرنا عليهم و le recul par rapport les situations le travail psychologique ça va être difficile انه لا ميديتاسيون بوحدها ولا تكنيك دو ريسبيراسيون بوحدهم يزولوا هذا المشكل. ça va être je dirais quasiment impossible لان واخا غادي نرتاح واحد شويه ولكن غير غنرجع من بعد غنولي في داك لي روميناسيون عاود فكره كتجيب فكره حتى كنولي في اون اربوريسونس ديدي نيجاتيف اللي ما كنقدروش انليجير مال. دونك هنا هضرت على لا مارش ديفيسيل على لي كريز على لو مانك دينيرجي وهنا كان جو لا رونفوا لداك لي سيمبتوم اللي هضرنا عليهم قبيله. دونك effectivement elle est dans le stress effectivement elle est encore sous l'état de stress لان ما حدنا كنتمشاو مال و لينيرجي سي كوا سي داك لا ريتونسيون دو مغنيسيوم سي كو سي موسكل اون مار عيا ولا ي ترو دو ريجيديتي كيوليو ترو ريجيديفيي باش كيولي نون سولمون ما قادينش ولينيرجي كيمشي مي اون بلوس لي دولور ولي ترابيز هما اللي كيتقاسوا الوالا لان هما اللي اون لين ديريكت مع الراس واللي il supporte le poids ديال التحت ديال لو كور لي مولي اوسي دونك لي كاع لي بارتي مسكولير اللي كيكونوا il supporte le poids ou les pressions. Donc oui, on est le burn-out, qu'elle n'exerce pas, c'est pas forcément ce qu'il y a de mieux à faire, c'est en fonction des situations, là on indique les détails, mais le fait انه كان عندها مشكل elle a laissé tomber, ça veut pas dire que العاود خدمت ما غطيحش في نفس المشكل تقريبا. دونك هنا فين الواحد كنوصلوا في لي زوتوماتيزم وفي لي ريبيتيسيون. دونك كيفاش il peut gérer d'abord elle doit savoir واش كان هاد لو ستريس était دو لواحد المشكل اللي هو كونكري. عندك واحد المشكل في الخدمه لو شيف ديالك ولا سوبر هيرارشيك عندك معاه مشكل كيطلب منك شي حوايج اكثر من الحق ديالك كيطلب منك تخدم سوايع اضافيه شي حاجه اللي غيمكن لها تؤدي لهذا البرن اوت ولا ليبويزمون بروفيسيونيل. الا كان شي حاجه دو كونكريت كيكون عندها اون جيستيون شكل واحد اخر. يعني عندي ان بروبليم كونكري ها هما لي زالتيرناتيف اللي عندي غنهز ورقه وستيلو وغنكتب كاع لي زالتيرناتيف شنو هما المسائل اللي كيمكن لي نديرها باش نقدر نديباسي هذا لو بروبليم هذا. دونك اول حل هو نخرج ولكن سي با فورسيمون الحل لو بلو فاسيل كي نومن لدي ريزولتا مزيانين لان لو فيت انها خرجت ماشي معناه انها الى ميتابوليزي داك المشاكل اللي وقعوا لها. دونك داك الافكار كيبقاو في الراس وما حتى داك الافكار في الراس واخا غنحس براسي واحد التحسن قليل ولكن غيجي مع الوقت غنعاود نحس براسي كنرجع لداك ليطا دونكسيتي شحال هادي واخا انا باغ اكزومبل ما بقيتش في داك الخدمه. دونك سي با فورسيمون لو لين ولكن لو فيت انني خرجت من الخدمه الا كان ما كانش ان بروبليم كونكري ولا واخا يكون لو بروبليم كونكري كونت عليه واحد الافكار اللي هي غلطه من بعد كندخل في واحد لوتوماتيزم اللي ماشي هو هذاك. دونك نشوف لو بروبليم شنو هو اسكو سي كونكري اسكو سي ابستري. لابستري هو ملي كنمشيو في داك لو اي سي الا بغيت فهنا غادي يوقع لي هادي الا وقعت لي هادي غادي نمشي لهادي ماشي اون اي تو طون دون لانتيسيباسيون نيجاتيف شي حاجه اللي ما كايناش. دونك لو كا كيما قلت لك ما عرفتوش ولكن اون بو كونسيي دون ان بروميير طون كيل بويس فير ان ترافاي سور لي زيدي كيلا اون تيت وعلى الافكار اللي عندها في راسها وشنو هما المسائل اللي كتجعلها تزيد في هاد الافكار السلبيه هذه وفي هاد لو فونكسيونمون هذا. لو فيت انها تخرج كيمكن لها تنمي هاد الافكار لان لو فيت انني خرجت من الخدمه ça veut dire que je suis incapable d'agir que je suis incapable de faire donc كيمكن لها تنمي لنا او كونترير انا درتها باش نرتاح ولكن غادي يصدق هذا كنعيطوا له ان كومبورتمون دو مانتيان كيولي تصرف التعزيز كنديرو باش نحس براسي احسن. كنحس براسي احسن مومونتانيمون تري مومونتانيمون ولكن تري رابيدمون عاود كنطلع في دي بيك دونغواس
بلوز امبورطون. علاش؟ لان فينالمون جي انترتوني داك لو ميكانيزم اللي عندي بطريقه لا شعوريه. داكشي قلت لك، هذا لو ستريس كنطيحوا في واحد لو بياج انكونسيامون، شي حاجه اللي حنا اون لا برودوي. D'accord. Donc, oui. Elle rajoute, je fais toujours partie du groupe de travail, mais je ne pars pas. Mais je ne pars pas par commun accord en attendant que je vais mieux. D'accord. Donc, que vous fassiez partie du groupe de travail, ça veut dire déjà que le groupe restreint, avec le groupe restreint, le groupe القريب منك, ça marche bien. Donc, شنو هو المشكل principal, il faut le voir وتعرفوا شنو هو، و il faut pas hésiter لا حسيتي براسك وصلتي لواحد المواصل هذا à demander de l'aide par rapport à ça. لان خصك، انا قلت لك لو ميور موين سي دو prendre une feuille un stylo وتكتب شنو هما لي زيدي نيجاتيف اللي عندك، شنو هما لي سيتوياسيون اللي كتحس بهم اللي كيوقعوا كيزيدوا لهذوك لي زيدي، وشنو هو سورتو لو كومبورتمون ا ادوبتي. لان لو فيت انني ما كنمشيش مادام فيت تري اتونسيون راه ça renforce le problème, ça n'aide pas. Donc vous n'allez pas aller mieux avec le temps, ça va s'empirer. Les mécanismes de stress غيبقاو يزيدوا vu que les idées اللي عندنا دو باز اللي هما اللي يلكري داك لي ميكانيزم دو ستريس ما قديناهمش، ما درناش خدمه عليهم. دونك كيفاش بغيتي غنخدموا على لو كومبورتمون سي تري بيان سا مارش، مي سي مومونتاني. هذه ديروها في راسكم في اي حاجه، ماشي لابد في البرن اوت. غنخدم على التصرف ديالي سا بو الي. نعطيك مثال، جو سوي تري اغريسيف، غادي تدخل واحد السيده تضرب ولادها، تغوت مع راجلها، دابز مع راجلها واحد الساعه تقول سي ترو، ولا ميم راجل يقلب الطبالي ويغوت سي ترو. الجيران كيسمعوا، الوليدات كيسمعوا، بداو يكبروا، هادشي غنحاول نبدل راسي. دونك غادي نتبدل واحد شويه، جو برون سور موا، غدا غنكون مزيان، بعدو غنكون مزيان. اليوم غنقول لا واخا غوتت ما غنتعصبش معاه، ولا هو واخا غوت ما نتعصبش معاه، ولكن جيمغي بيان كو مو ريبوندي. ما الا كان شي بروبليم بحال هكا بالنسبه ليك، غادي يبقى بنادم ياخذ على راسو ياخذ على راسو ياخذ على راسو، ولكن شي نهار تجي شي فرستراسيون كبيره تعصبو، شنو غيدير؟ شنو غادي يدير؟ واش غادي يبقى كمهدن ولا غيرجع لداك ليطا ديال لاغريسيفيتي فين كان من قبل؟ ا فوتر افي. Ça dépend de chaque personne. Oui. Moi, je peux vous dire que تخيل راسك معصبه ولا شي واحد اللي اوتور دو فو معصب، داكوغ، و اشاك فوا كيجي كيدخل كيغوت، دونك غادي يحاول يتهدن، وغادي يتهدن اليوم غدا بعد غدا، كاين شي حاجه تعصبو كبيره، واش غيمكن له يبقى مهدن؟ لا، ما غيمكنلوش يبقى مهدن. هادو هما لي زوتوماتيزم اللي كنهضر عليهم. دونك هاد السيد علاش؟ حيت il renforce بلا ما يشعر. دونك هنا كنهضروا على ملي كنخدم على التصرف بوحدو سا مارش، كيمكن لي نتهدن حيت كنقول لا نعس الشيطان و سي با بيان، ولكن سي مومونتاني، غنرجع لي ميم ميكانيزم ديالي. دونك مدام وي vous avez fait ça غادي يكون مومونتاني، ولكن الشعور بالتحسن بوحدك هكاك، يعني بلا ما دير اوكان افور سور لي زيدي و سور لي سيتوياسيون سور سكي المسائل اللي هي اللي كديكلونشي لك هاد لو ستريس. راك فحال كتاكل دوليبران وانت طالعه لك السخانه، ولكن راه الحلاقم اللي دايرين السخانه ما كنداويوهمش، سي اكزاكتومون لا ميم شوز. Oui, je pense que ma كتمشيش للخدمه parce qu'elle a dit je n'arrive pas à marcher ni de travailler pour le moment et l'employeur est au courant, donc ça serait ça la cause. ناخذ une deuxième question. Ilham, pas mal de fois j'ai pensé à me suicider. Heureusement, j'ai trouvé une solution. Je sors prendre un café et j'appelle des copines. Maintenant, je suis obsédée par mon corps et je me trouve pas jolie, grosse, peut-être pour justifier la trahison de mon mari. D'accord. Donc هنا je sais pas واش كان هاد لا ترايزون باش كملت، واش كانت هي ليليمون ديكلونشور. دونك هنا كيمكن ما عطاتناش encore plus de détails, mais il se peut qu'il s'agisse d'une dépression. كيمكن يكون واحد الاكتئاب اللي صاب هاد السيده، والاكتئاب كما هضرت عليه راه كيكونوا حتى هما في واحد لي نون سولمون في هاد لي بيك دو كورتيزول، مي كيكون عندنا واحد النقص عاود في واحد لي نورو ترانسميتور في الراس اللي هما لا سيروتونين ولا دوبامين. هاد لي النقص هذا هو كيجعل بنادم كيزيد يهبط وما كيبقاش داك الشعور بالسعاده وداك لي لونفيتال ولي زوبجيكتيف وداك الشيء ما كيبقاش عند بنادم. دونك نون سولمون لي بيك دو ستريس، مي اون بلوس عندنا واحد النقص في داك الهرمونات ديال السعاده، هما اللي كنعيطوا لهم هرمونات لي زورمون دو بليزير، السيستيم دوبامينيرجيك اللي تيدير لنا هاد الافرازات الهرمونيه هذه. دونك طونك بنادم ما يقادش بين هاد الهرمونات هادو ما كيمكنناش نهضروا على لي تكنيك. on parle de technique. يعني technique ça on peut se faire du bien, sortir, aller se faire du shopping, aller voir des copines. هادو c'est des techniques qui peuvent être très fructifiantes، ولكن في des états de stress اللي ما تيكونش انستالي. هنا ملي كتكون اون ديبرسيون كيقول لك الواحد انا ما باغيش نخرج، ما قادش نخرج، ما باغيش نبدل حوايجي، وما باغيش ما قادش نتمشى، وما باغيش ندوش، وما باغيش، خصني نبقى غير مخبع راسي وما قادرش نمشي بعيد.
بعيد. دونك اون نو بو با اجير سور لو ستريس او سو دوموندي علاش فيا هاد لي سيمبتوم. هادو دي سيمبتوم تو افي نورمال هضرنا عليهم، اللي هما جايين من داك الافرازات الهرمونيه اللي هضرنا عليهم، ومن هاد ليطا ديبريسيف اللي انت فيه. دونك انا هاد ليطا ديبريسيف نتمنى من الله ما يكونش هادي شحال هو فيك، لان ما عنديش بلوس دو ديتاي، لان سي سانستال غتولي اون ديبرسيون. مي الا كانت اون ديبرسيون رياكسيونيل، يعني نعنا كتجي لا رياكسيونيل هي كتجي فحال اجابه على شي مشكل كان، وهنا كانت اجابه على مشكل ديال لا ترايزون براجلها. دونك كانت واحد لا ترايزون، واحد لا ديسيبسيون اللي ولا بدا لا رياكسيون ديالها غتكون ان ستريس داك الساعات ايغو، غيجي واحد ليطا دو ستريس ديال داك الساعات، ومن بعد اون بتيت ديبرسيون، لان ديجا ولات هي الافكار السلبيه اللي هضرنا عليهم. جو مي تروف با بيل، جو ريمي اون كيسيون مون كور، جو ريمي اون كيسيون ما فاسون دو بونسي، وما حدا هي ماشي جو سوي با بيل، وهذا هي il va se remettre en question من بعد حتى معرفيا، يعني ما غتبقاش تقدر تاخذ لي ديسيزيون، غاجيها صعيبتي شي حوايج ساهله اللي كانت كتجيها من قبل. وما حدنا في هذا لو رونفورسمون ديدي، وحنا اش كنديروا؟ وحنا اون رونفورس لو سيركل فيسيو، لان بلوس جي دي زيدي نيجاتيف بلوس جو me sentirai mieux et plus je ferai ce que j'ai l'habitude de faire. دونك اللي غنقول له هو نو سورتو با فير حتى لا دام اللي مقبل، وحتى لتوت لي بيرسون اللي في هاد لانستالاسيون ديال لي سيركل فيسيو، نو سورتو با فير سكو فوز افي لابيتود دو فير. داكشي اللي مولفين كديروا يفو فير لو كونترير، بحيث هادوك سي دي كومبورتمون دو مانتيان. دونك الا كنت مولفه بالهروب في لي سيتوياسيون، يفو اسيي دو باسي ا لاكت. سي ديفيسيل غير هكا كتقال، ولكن كيخص يكون ان طرافاي من قبل على الافكار باش نقدر نمشي انا نكون دون لاكت، ونقدر نواجه هذا المشكل هذا. Elle a rajouté: je n'ai plus confiance en moi. Voilà. Oui, c'est à cause de ça. Surtout, il me trompe avec une dame plus âgée que lui. C'est pour ça que j'ai demandé le divorce. Je me suis mariée avec, ça fait 16 ans. Mais depuis tout ce temps, à chaque fois, je sais qu'il me trompe. Des fois, je fais semblant de rien savoir. Donc, c'est une installation, شي حاجة chronique اللي ماشي c'est pas un stress aigu. Donc, on est une dépression. اللي هاد السيدة elle gagnerait تخدم على راسها في هاد la dépression qu'elle trouve de l'aide، لأن si ça fait 16 ans que ça dure, ça veut dire que حتى هي elle est un peu dans la fuite. ما c'est pas quelqu'un اللي واجهت، ولا يمكن واجهت في الأول ومن بعد شافت داكشي كيخلق لها الصداع أكثر من حاجة أخرى ومشات لأوت شوز. دونك هنا كنبتعدوا شوية من داك لي زيتا دو ستريس اللي كنهضروا عليهم دابا. Donc oui, ça peut être, c'est fort possible de تكون une dépression. Donc il faut soigner ça, il faut demander de l'aide، لأن هادشي ملي كيتانستالا في شي كيوصل لواحد لي 2 degrés زايدين، il vaut mieux demander de l'aide باش يقدر الواحد يواجه هاد المشاكل هادي. D'accord. Une troisième question, Zineb Belmehdi, le stress peut-il affecter notre capacité à prendre des décisions, à part les problèmes et les situations quotidiennes qui peuvent avoir Enfin, ça c'est une deuxième question. Donc les prises de décision, oui, bien sûr que ça retentit et inévitablement على les prises de décision على notre capacité à réfléchir. يعني بغينا ولا كرهنا ستريس كان بزاف غادي ياثرنا على القدرات المعرفيه ديالنا وعلى القدره ديالنا على اننا نتخذوا قرارات اكثر، هي قرارات سريعه اللي كيخصها ولا مصيريه. دونك وي، لان هضرنا عليه كما قلت قبيله كيأثر على لو فونكسيونمون ديال لو سيرفو غلوبالمون، وكيكونوا دي ساتوراسيون دو لا ميموار، كيكونوا اللي هضرنا عليه قبيله سي جو سوي ساتوري ما غيمكنليش يعني بزاف ديال المكتسبات ما غتقدرش تكون عندي، لان ما حدي ساتوري وانا جي دو مال، عندي كيكون صعوبه انني ندير دي ليان، نربط بين الامور وبعضياتها، بين هذه تدارت هكا دونك جابرون دو مي زيرور باش نقدر نتعلم مي زيرور وندير دي ليان وجو سامبوليز ونقدر ناخذ قرار جو فيكس لي ليميت وشي حوايج اللي غنهضروا عليهم حتى هما في لي تكنيك. هادو تيخصني يكون عندي واحد دماغي يعني اصلا وصل لواحد لو دوغري دو سولاجمون اللي كيمكنني هاد لا ميموار يمكن لها الدور. معنا واحد لا ميموار عندي عامره بحال ام بي سي، عمرتي له لا ميموار ديالو كامله، لا بغيتي تدخلوا لانفورماسيون راه واخا راه كتب لك كلشي، ولكن باش يسجل لك ما غاديش يقدر يسجل. C'est exactement ce qui se passe pour vous. كدير l'information كلشي مطابيه وعندك هذا، ولكن باش تقدر enregistrer pour pouvoir prendre une décision vous avez du mal، لان ما حدنا ماشيين في داك لو كورتيزول وهاد لي ساتوراسيون ولي زيدي نيجاتيف، وحنا القدرات الفكريه ديالنا كيقلالوا، لان وي on a du mal à se concentrer، on a du mal à maintenir l'attention ديالنا. لا نتا l'attention كاينه داك l'attention sélective، l'attention soutenue، كاين بزاف لي صوت d'attention ما كنبقاوش نقدروا نستعملوهم يعني 100% بالقدرات ديالهم، دونك اوتوماتيكمون كيلعب لنا هادشي على اتخاذ القرارات ديالنا.
D'accord. Une deuxième question, à part les problèmes et situations quotidiennes qui peuvent avoir des effets de stress sur la personne, est-ce que ce stress peut amener à des causes de déficience hormonale et aux vitamines? Bien sûr, comme j'ai dit tout à l'heure, le stress peut passer من les trucs les plus banals les عاديين, que ça soit somatique ou la comportementale. Le stress هضرنا على الأعراض كاملة, ce qu'il faut garder en tête. أعراض يعني comportementale, cognitif, émotionnel, physiologique, يعني sur tous les plans. كيكونوا الاعراض دونك فورسيمون انا ما حيدي في داك لا سيكريسيون ديال الافرازات الهرمونيه داك الكورتيزول بزاف وعندي السيروتونين والدوبامين ديال هرمونات السعاده كيهبطوا اوتوماتيكمون ليمونيتي ديال الذات ديالي كتقلال يعني ليمونيتي سي المناعه ديال الجسم ديالي كتقلال كيمكن لو طود الحديد كيهبط يعني بزاف ديال الهرمونات كيكون ان ديزيكيليبر لان ما كنبقاش نسيكريتي بزاف السيروتونين الدوبامين ما كيكونش داك لوندورفين حتى هو بزاف دونك ما حدي حتى انا تنعس ولا لو بليزير ما عنديش هو هادشي كيزيد ولا لو كورتيزول كيزيد دونك اوتوماتيكمون وي حتى في لي فيتامين غادي يكون خلل لان ما غنكونش كنعس في كيف موالفه كنعس ما غنكونش كناكل كيف موالفه كناكل والمناعه ديالي هابطه والمسائل اللي غتمكنني انني نابسوربي داكشي في الجسم ديالي ما كاينش يعني باغ اكزومبل نعطيك مثال غير لا فيتامين دي حنا واخا بلد اللي عندنا الشمس بزاف الناس سوفر ديال هاد لا كارونس في هاد لا فيتامين دي وما كيديروش لو لين انه يمكن له يكون ستريس واخا عندنا الشمس on a une carence en vitamine D oui parce que le stress peut engendrer les carences في les vitamines كاملين وداك الساعات واخا ناخذ انا لا فيتامين غيدوز واحد شويه د الوقت وغتعاود نصيب داك لا كارونس غناخذ لو فير واحد شويه د الوقت عاود تصيب لو فير ديالي هابط غنولي كنمرض بزاف غيولي دونك الواحد كيولي مجموعه من الاعراض وما كيبقاش نهائيا داير لو لين entre هاد الاعراض وانتر لو ستريس يقول لك هادشي بزاف زعما لو ستريس ما يمكنلوش يدير هادشي كله سي il peut يدير خلل في جميع النواحي ديال الجسم. D'accord. Mohamed Rifi, comment on peut allier nutrition et stress? Nutrition et stress, je crois que ça serait une façon de relier justement ce que je fais avec ce que vous faites. D'accord. Donc, parce que je suis face à une excellente nutritionniste, j'attire votre attention sur ça. Donc voilà, pour lier entre les deux, il faut tout d'abord, comme j'ai dit tout à l'heure, travailler en amont à l'élément psychologique. على شنو عندي انا المشاكل اللي كيجعلوني يا اما نفقد الشهيه يا اما نبدا ناكل بزاف لان حتى هادو اعراض يا اما غادي ما نبقاش ناكل بزاف يا اما غنولي ناكل اكثر من الحق غنطيح في اون بوليمي نشوف لو لين انتر هاد لي سكي سباس دون ما تيت اللي كيجيب هاد الاعراض ولو لين انتر اون نوتريسيون لان دي فوا لو فيت انني نكون ترو ستريسي كنولي ناكل نيمبورط كومون نيمبورط كوا ما عنديش ما فيه الجوع بزاف دونك باغ اكزومبل في هاد لو كا افيك ان ترافاي بسيكولوجيك لو ريكور اون نوتريسيونيست بو ايت تري انتريسون دون لا ميزور و غادي واخا تكون عندك الماكله قليله غتمكنك تاكل دو فاسون ايكيليبري ولا واخا تكون عندك الماكله كثيره بزاف كيفاش تبدا تنقص لك من لي كونتيتي بوتيت ا بتي ولا تعطيك شي حوايج اللي غادي يمكن لهم او ميم طون يعطيك لابور انرجيتيك ما تفقدش من الانرجي ديالك ولكن لو بوا ديالك ما يزيدش دونك هنا بحال هكا il faut d'abord travailler sur l'élément psychologique ou après tout ce que vous faites ne peut être que bénéfique pour vous لان اللي عنده les problèmes de respiration راه غنخدموا على la respiration et on va en parler اللي عنده problème في le poids on parlera de poids etc en fonction du problème qu'on présente. D'accord, c'est clair. Kauthar Yacoubi, nos automatismes sont-ils responsables de la dépression face à certaines situations? Ils peuvent être, de toute façon, on a des automatismes dans toutes les situations de la vie. Que ça, face à tous les troubles anxieux, ou même dans la vie quotidienne. On n'est pas obligé de parler de troubles anxieux ou de dépression, parce que nous parlons de l'automatisme. Comme je l'ai dit, le fait que nous sommes tous les jours, ça va être un automatisme de slogan. L'automatisme, ça veut dire l'information qui passe de la mémoire de travail, liée à à court terme, et qui تاخذ l'information بطريقة قريبة المدى وكتاناليزيها واحد شويه والا كانت ريبيتيسيون ديال داك لافورماسيون كانت الاعاده ديالها فحال السوغان داك لافورماسيون كدوز من لا ميموار ا كور تيرم لا ميموار ا لون تيرم كدوز من داك الذاكره لواحد الذاكره بعيده المدى اللي هي اللي كتجعلنا نكونوا داك لي زوتوماتيزمات لان ملي كتكونوا لافورماسيون في الذاكره بعيده المدى كنوليو الحاجه كنديروها بلا ما نخمموا فيها فحال السوغان دونك وي الا كان عندي انا واحد لا ديبرسيون وفي لا ديبرسيون دائما كنكونوا اون نوارسي لو طابلو كيكون عندنا دي زيدي نيجاتيف افكار سلبيه كبيره بزاف
بزاف. ملي كنمشي في هاد لي زوتوماتيزم ديال فكره سلبيه كتنمي فكره سلبيه واحده اخرى، كندخل في واحد لوتوماتيزم ديال الروميناسيون كونتينيو و دو ديفالوريزاسيون. انا جو نفو ريان، جو نفي ريان، جو ديفالوريزاسيون اما ديال بنادم ديال راسو، اما il dévalorise l'environnement ديالو، اما سي لي دو، يا اما دونك مي دو توت لي فاصون اون ديبرسيون سي توجور كونتر سوا. D'accord. Donc, oui, bien sûr que les automatismes sont responsables parce que les automatismes sont toujours là. Donc, le plus important, tous les troubles anxieux ou la meilleure technique d'ouvrir le cercle vicieux. يعني داكشي اللي مولفين كديروه هو اللي ما خصوش يدار، لان بلوس اون في بلوس اون نوري بلوس كنبقاو كندورو في بلاصتنا. Donc, exploser, si j'ose dire, le cercle vicieux en ne surtout pas adoptant le même comportement que vous avez l'habitude d'adopter. داكشي اللي كديروا ديروا العكس ديالو، وعاد سيروا خدموا على الافكار اللي كتجعلكم ديروا داكشي اللي كديروه. داكوغ. دونك باش نختموا، اون بيرسون اللي كتعاني من التوتر فين خاصها توجه، شنو خاصها دير، شنو هما تقنيات لاداره التوتر؟ دونك دون ان بروميير طون شي ان بسيكولوج اللي كيمكن له من بعد منين نخدموا على هاد المسائل اللي هضرنا عليها كامله. داك الساعات اون ا دي تكنيك دو ريسبيراسيون، دي تكنيك دو ميديتاسيون، كيمكن نهضروا على لا مايندفولنس، يعني واحد لي ثيرابي دو بلين كونسيونس، يعني لو سبور، بزاف ديال الحوايج اون فونكسيون دو لا بيرسون. هاد لا ريسبيراسيون يا بليزيور تكنيك اللي كيمكن كاين دي سبيسياليست اللي تبارك الله عليكم في فام بوزيتيف، جي في بلوس حلقات اللي طرقتيو لهاد لو سوجي هذا، دي سبيسياليست اللي تعطيوك طرق سبيسيفيك باش نجيريو هاد المشكل، لان ما حدي كنتنفس بطريقه عشوائيه وكثيره بزاف، ما حد داك الستريس كيزيد، وانا كنزيد تقطع فيا النفس، وانا كتقطع فيا النفس، وانا كنجي نتنفس، دونك بحال كنزيد داك القطعه ديال النفس انا كنزيدها لراسي بلا شعور. دونك ايفيكتيفمون ابري ان ترافاي اون بو سو رونتر شي دي بيرسون اللي بحال هكا نخدموا على لا ريسبيراسيون، على اليوغا، على لي تكنيك دو ديتونت. سي دي شوز كون بو فير اوسي شي ان بسيكولوج سبيسياليزي في certains domaines. Donc après globalement يعني le fait ان الواحد ياخذ du recul من la situation, ça c'est une excellente technique. هاد لو ريكول يعني كنبعد شويه من لا سيتوياسيون باش نقدر يكون عندي واحد لا ريفليكسيون، واحد لاناليز، حيت ما حدي في داك لو تاكو تاك ديال كل يوم راه كيجيب لي ربي راني كنخمم، ولكن انا اون فين كونط راني سو لي في ديال لي زوتوماتيزم ديالي اللي مولفه كندير. دونك غيلمون داك الوظائف الفكريه ديالي ولي فونكسيون سوبيريور ديالي راه ما كنكونش كنستعملهم بزاف. دونك الواحد ياخذ دو ريكول، يقدر يفيكسي لي ليميت ديالي، لو فيت اني نعرف يكون عندي واحد ليستيم دو سوا ديالي، واحد عزه النفس ديالي، نعرف ها شنو نقدر ندير، ها شنو ما نقدرش ندير، مو بيرمي نون سولمون داكسبتي شنو ما كنقدرش ندير، نعرفو ونحط عليه صبعي، مي لو فيت دو لاكسبتي كيجعلني يمكن لي نخدم عليه باش نقدر ننميه. ما انا لا ما عرفتوش وما حطيتش لو دوا عليه ما كننميهش، وكتجعل اي واحد دار لي شي حاجه كنولي عاود كنرجع لراسي، بحال السيده اللي كانت لا ديسيبسيون عند راجلها رجعت لراسها، هي مون كور ما كيعجبنيش، جو غروسي جو دونك كيولي بنادم بحال كيربي اون فراجيليتي. دونك باش نتفاداو هاد لا فراجيليتي، لا ميور تكنيك سي دو جوستومون بوفوار بروندر دو ريكول، نحط لي ليميت ديالي de pouvoir me dire هذه حاجه مهمه بزاف. j'aimerais bien que les gens puissent la garder en tête انه que je puisse être tolérant à la frustration، لان المشاكل اللي التروبل انكسيو كاملين تيكونوا معلقين بهاد لا فرستراسيون. يعني نقدر انا نقول انه في الدنيا ما يمكنليش نعيش بلا فرستراسيون، لا بدا غتجي شي واحد النهار شي واحد الحاجه اللي غادي تهرس واحد الافكار اللي كانوا عندي في راسي، ولكن لو فات انه تهرس واحد الافكار ولا تقيس واحد لو بروجي اللي انا فيه، سا فو با دير كو خاصها تقيسني انا. دونك انا لا الا قلت جا لو شيف ديالي عندي موجده واحد بروجي فيه 20 ورقه، وقال لي الله يخليك عاود هاد الورقه 4 راه حالتها ما فيها ما يتشاف وهذا، ما نقولش انا جو ني با ريوسي لو بروجي، انا جي فاليدي 19 ورقه وبقات لي ورقه كي ني با فاليدي، سا فو با دير كو لو ترافاي كو جو في كله إلي نول. دونك لو فيت انني ناتاكي لو كومبورتمون ماشي هو لو فيت انني ناتاكي لا بيرسوناليتي ديالي، ولا شي واحد في لي زافونس ديالو ولا في الهضره ديالو حاول اتاكي لا بيرسوناليتي. الواحد ملي تيكون عنده هاد لا بريز دو كونسيونس وهاد لي تكنيك اللي كينميهم فيه، انا جو برون دو ريكول، ندير لي ليميت ديالي، يكون عندي ليستيم دو سوا، نقدر نكون نولي توليرون ان بو بلوس لا فرستراسيون، كتجعل انني نقدر ندير واحد الحاجز بين داك الهضره ديال الناس اللي غادي تضرني وبين انا كيفاش غناناليزيها. لان لو فيت انه شي واحد سبني سا فو با دير كو جو لو سوي ريالمون، الا سبني لو بروبليم عنده هو،
دونك سا فراسي il faut que je sois capable de me dire نكون يعني قادره نقول انه سا نونغاج كو لوي مشكل عنده انه هو اللي كيسب بي، اما سي ميكانيزم دو بروجيكسيون، اما هو راه عنده داك المشكل اللي كيسبني به وكيشوف الناس كلهم هكاك، دونك كتقول الله يكون في العون ماشي مشكل. يا اما انا سا دوا با فيغ ايكو اون موا، يعني الحاجه اللي غادي تقيسني داخليا خصني نخدم عليها، وباش نقدر نخدم عليها باش الاخر ما يقيسناش الا هضر لي عليها، وباش نقدر نخدم عليها خصني جوستومون داك لا بريز دو كونسيونس ديالها. دونك ملي كتكون لا بريز دو كونسيونس كيمكن نهضروا داك الساعات على لي تكنيك. دونك هادو باغمي لي تكنيك اللي كيمكنوا نكونوا تري انتريسون بور لا جيستيون دو ستريس، واللي كنزيدوا عليهم بيان سور ملي الواحد كيبدا يحس براسو حسن ويبدا الشعور بلو بليزير، بيان سور نو با ايزيتي ا سو فير بليزير على حساب لا بيرسون اللي غادي دير شوبينغ، اللي غتخرج، اللي غيمشي مع صحابو، اللي غادي يمشي يشرب قهوه، اللي بوتيتر دو طون زون طون يفو بروندر دي بوز، يا اما في الخدمه ديالك يا اما في الحياه اليوميه، اما تسافر نهار يومين 3 ايام، مي بروندر دي بوز توت ان ترافايون على لي زيدي، لان بروندر دي بوز وانا لي زيدي ديالهم كلهم كيدوروا في الخوا على راسي وعلى لونفيرونمون كلشي نيجاتيف، سان سيرفي ا غيان، غنرجع عاود عيانه وما غادي يكون عندي حتى شي ايجابيات بالنسبه للجسم ديالي ولو سيرفو ديالي. شكرا بزاف كوثر قادري بسيكولوج كلينيسيان لجميع التوضيحات والنصائح اللي عطيتينا. كنشكركم متتبعينا الكرام على حسن الاستماع والتفاعل ديالكم معنا. ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو باش الكل يستافد، ونلتقاو الاسبوع المقبل مع موضوع جديد. سامكم مقبول.